كونا فريق جلو من العناصر تاع اتحاد البليده اللي كانوا في فرق اخرى و les joueurs وحد اخرين ما لعبوا في اقسام وحده اخرى، القسم الثاني والقسم هذا. وين بدينا عندنا هذا هو quatrième match، ومازال القدام، مازال الخير القدام، وان شاء الله يكون انسجام اكثر. قدمنا مباراة جيدة امام فريق اتحاد العاصمه، وين هو راهو في المراتب الاولى تاع القسم الاول، وحنا رانا في التحضيرات وين كنا قادرين نفوزوا. Pour préparer le match تاع شلغوم العيد à l'extérieur، parce que le même باش يكون même l'état d'esprit تاع الماتش تاع شلغوم. En plus, l'équipe تاع بليده sont en pleine préparation، عندهم bonne équipe préparée باش ان شاء الله يلعبوا l'accession العام هذا. C'est l'occasion حنا باش نوالفوا شوية les matchs à l'extérieur.